لكم، انا راح اسوي شارع وراح اسوي تصفية. اجتنا وحده قالت يا الموظفين يردون حراس، قلت لها انا سجلت حارس. قالت يا يردون بالنفط، يعني يكذبون عليكم؟ قلت لا لا صداقه، شنو الممسوخين؟ جايين ممروسين طايح حظهم من اولهم وتاليهم، من رئيس جمهوريتهم المحافظة. لا لا وحق العباس ولا واحد بهم شريف. ايش سووا النوم؟ قالت يا يريد شرطه، قلت لها انا سجلت شرطه. يا يريد جندي، انا سجلت جندي. قالوا كانت كلها، قلت لهم يا يطلع اسمانا وياه، لا ابو علي ولا مسحاته، لا جندي ولا شرطه، شلع قفض ولا الماي ولا التبليط. اي انا واحد قال وين اذب التبليط؟ قلنا له عمي وهنا ذبين من المضيف. قال السيارات راحنيا، راحنيا السيارات وينهن؟ وراي. قال بس انتخبوني، ذن هالمواجهات بالشارع. انتخبنا، راح لا السيارات مقلوبات يقولون بالشط. قلت له نعلى على ابهاتكم، ويانا واحد سيد راي العمام، وعندنا واحد حافي مشقوق بنطلونه. قال شنو هذا؟ قلنا له فقير. ها مولاي؟ قال والله ابكي على الفقرة، على الفقرة تبكي ايانا الخير. طلع واحد بالبرلمان ما ادري وين هاي بالحكومة هسه. ايه الله اكبر الله. قلت لهم سكتوا نعلى على ابهاتكم سكتوا. قاموا يتشبلون ربعنا. قال 44 مادة بالبطاقه التموينيه صدام حارم الشعب منها. جا قلت له انت ايش كثر تعطينا 100؟ النوم ال 44 ولا وحده. لا ابو علي ولا مسعود، والعمامة هاي ساندها. وابتلينا هذا المزين شاربه انتخبه ممروس، انتخب المربي لحية ممصوخ وكاولي، انتخب العفطي ابتلينا بلوى، بلوى طاحت علينا طرقعه ما ادري منين ما منين يونا. والله ابتلانا بيهم بلوى، ويعلهم ان شاء الله ناخي علي بن ابي طالب بعوايلهم وبعمارهم. امين.